ايوان، يا سلام يا سلام. حبايبنا اللزم، كيف حالكم؟ بدي افرجيكم وصفتين مكرونه بالبشاميل اطيب من بعض. واحده فيهم اللي هي العاديه، مش العاديه يعني مش زاكيه، لا العاديه اللي كلنا بنعملها ويعني معروفه وهيك، ولكن بتفاصيل الشخصيه. والوصفه الثانيه هي وصفه امي اللي انا باكلها من هنا هالقد، واللي بشوفها انه اذكى وصفه بشاميل في التاريخ كله. الوصفة الأولى بكل بساطة بجيب هذا النوع من المكرونة الطويلة، بأسلقها بمية عادية مع شوية ملح وشوية زيت مش أكتر. 12 دقيقة 13 دقيقة بتكون جاهزة. هذه الوصفة بدها دجاج. عنده نص دجاجة هنا فرطهم من العظم والجلد وقطعتهم مكعبات صدر على فخذ، مع شوية بصل مكعبات بقلبهم في المقلاية، ملح وفلفل أسود وشوية هيل ويعطيني العافية. وهنا أنا بحب أضيف بصل أخضر، بضيفه بعد ما أطفي النار لأنه بدوب ما بدي ينطبخ كتير ويضيع طعمه، وبحط على جنب. والبشاميل عياراته الدقيقة جدا كالآتي: بدي 100 جرام زبدة أو تقريبا كاسة زبدة معيارية، بدوبها وبنزل عليها 3 ملاعق طحين كبار، 100 ل 120 جرام طحين. فبعد ما تدوب السمنة ونزل الطحين بقلبهم دقيقتين هيك أشم ريحته الحلوة. وهنا زقوة البشاميل لازم أشم ريحة الطحين في هذه المرحلة. بعدين بنزل الحليب بارد أو سخن مش مشكلة، وبضل أقلب أقلب أقلب. بنزل ملح وفلفل أسود وشوية صغيرة هيل وجوزة الطيب، ويا حبذا لو كانت فريش. أول ما ياخد غلوة بطفي النار، وهيك صار جاهز. وهيك خلصنا المكرونه بالبشاميل بالطريقه الفخمه جدا. هذه العيارات للتر حليب. هجد في علبه حليب في المحل لتر وشويه، تقريبا 150 جرام زياده، 150 ملي. فانا بجيبها بالعمده. ليش؟ لانه بحب احط شويه حليب على ميه الباستا كمان. وفي ناس بسلقوا الباستا بس بالحليب، تقدروا تجربوها بتطلع طيبه جدا. وهلقيتها بكل بساطه بجيب البايركس او القزاز، شويه بشاميل شويه باستا، بقلبهم، شويه بشاميل شويه باستا، شويه لحمه شويه باستا شويه بشاميل، اللي بدكم اياه. ظبطوا الطبقات، والطبقه الاخيره بظبطها وبدخلها بالفرن. بخليها على الرف التحتاني على الاخر تقريبا 20 30 دقيقه. بعدين برفعها على الشوايه تاخذ لون من فوق وتعطيني هذه الحرقه اللذيذه هي. وبالصدفه في هذه اللحظه دخل علي 2 اصحابي يوسف وعامر، قلت لهم اجت من نصيبكم، وقعدوا اكلوا معي وكيفنا عليها. الحلو بهذه الوصفه انه انا بطبخ الباستا بزياده شويه، بتصير طريه كتير كتير طريه. انا بحب البشاميل تكون بتدوب في التمه، بتزلط زلط. اوبا، الله الله، هذا الشغل الصح يا حبيبي. الضيوف تاخروا في الطريق عشان الزحمه، فحطيتها في البوكشه. انا بحب انها تكون طريه كتير. اطيب الصوصيه تكون هيك جوسي. ايوه، قلت لها في منه بلبنان. يا اكيد سلام. في منه بلبنان. ما اعتقد وصلوا للبنان لسه، والله. بس بنضبط لك اياها. بتدوب بالتم. إشي رائع جدا، ولكن لا تقارن مع وصفة امي اللي هي كالاتي. اول اشي نوع الباستا بجيب من هذا النوع المدور الصغير، في بيجي منه محزز وفي بيجي اكبر شوية. قبل ما اسلقه بدخله بالفرن ياخد شوية سريعة، بدي يعطينا لون بني. هلقيت اللون البني هذا بيفرق في الطعم، بيعطيني طعم محمص. التحميصة اللذيذة هذه هي سر هذه الوصفة. هجيت في مية مغلية بنزل مكعب شوربة دجاج او خضار او اللي بدكم اياه، وبنزل ملح وشوية زيت. وامي قالت لي حط قرن فلفل اخضر حراق في المية. انا ماليش دخل، هي قالت لي هيك. انا من وانا هالقد باكلها وكانت زاكية جدا وما بتحرقش كتير، مش كتير حارة، بس الفلفل هنا بيعطيني حياة في الاكلة. وبنزل الباستا وبخليها تنسلق 12 دقيقة 14 دقيقة. هلقيت الحشوة مختلفة، مش دجاج. بدي كمية بصل قد كمية اللحمة مرتين أو 3 مرات. عندي 500 جرام لحم بقري مطحون خشن على بصلتين 3 كبار مفرمين ناعم. بنزل البصل دقيقتين بشوحه، شوية ملح، بنزل لحمة كمان شوية ملح، فلفل أسود وشوية هيل بس، وزود الهيل شوية. بقلبهم 15 دقائق على نار عالية، بتعطيني ريحة على قرمشة على طراوة في البصل، وطعم الكرملة البصل هاي اللي فيه شوية حلاوة. إشي جبار جبار. والبشاميل نفس الاشي، ولكن بدنا نغير فيه شغله واحده، انه ما بدناش نحط فيه جوزة الطيب. هذه الوصفه ما فيش فيها جوزة الطيب. يلا افرحوا الناس اللي ما بيحبوا ياكلوا جوزة الطيب، كيفوا. يلا هاي وصفه لكم: ملح وفلفل اسود وهيل بس، ونحطه على جنب. وهلقيت الطريقه التقليديه تماما، صينيه الومنيوم. هاي الومنيوم كمان، بس ايش ما بتلزقش. بدي اصفي المكرونه. يا سلام يا سلام على الريحه مأزكاها. اول اشي البشاميل بنزل منه شويه، بعدين بنزل مكرونه وبقلبها مع البشاميل. وهلقيت شوية لحمة وشوية مكرونة، شوية لحمة وشوية مكرونة. الله على ريحة اللحمة.
هقت الحركه الجايه اختياريه، اللي بده يعملها يعني اختي بتعملها، اختي بتعملها بس امي بتعملها. يعني اذا ضايل كثير بنزل فيه بيضتين، اذا قليل بيضه واحده بكفي. شايفين كيف؟ وبخلطهم زي هيك. الله الله الله، ايوان، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا حبيبي. اوبا، العب يا وائل واشرب سوائل. وبشغل الشوايه من فوق، بس تاخذ لون من فوق وخلص. يعني جلد النمر هي العلامه المضبوطه. هو فعليا مش النمر، احنا بنحكي عن الفهد مش النمر. اوه بيي، يا سلام على الاصوات اللي بدنا نسمعها هذه. دندنه وطرب هذه الاصوات يا جماعه الخير. يا سلام، بسم الله، اعطيني هذا الشغل الصح. اوبا اوبا، انزلي. هذه الاكله انا بكيف عليها، ليش؟ لانه بتتاكل سخنه وبارده زي ما بتعملها امي بالضبط. فيها ذكريات وفيها مشاعر. يا الله. خليها تبرد وناخذ كمان قطعه. شايفين مسكت حالها شويه هيك. بيه، بقول لكم بارده اطيب. اعملوها وانتم متاكدين انها اطيب وصفه مكرونه بالبشاميل ممكن في حياتكم تعملوها.